خلصن قصايبجن يا حلوات، الشاب المرجف قلوبجن مات. لحد هسه يمكن باكي شطين البكي على الزين هم زين. يقولون الأمن جاي يدور على عليوي. انا شارد من الجيش. زين سيدي، احنا هسه شو نسوي؟ تاخذ وياك اثنين منتسبين وانا اخذ البقية ونطلع نتابع خط السير مالهم ونداهم كل القرى الموجودة. ها سلام، شو الاخبار؟ الامن والشرطة مطوقين الدشيم كلها. عمو ما مسوي شيء. حس الامن يقول ان المنطقة الدسيماويه مقبله على احداث كلش مخطره. كان تاخذها انت. يما عليوي. ولش انا من البارحة لليوم مدوهن قلبي، ولش فات عليها يا صينية. انا دا احكي بصراحة واتمنى تقدر صراحة. وانا حين راح اقدرها صراحتك. لا سيدي. العيب لا تتهور، اروح لك فدوه، لا تتهور. ما منها يا ديرس، الليلة لازم اكتله. قل لها ابن محيسن ظلمتوه ما تخلص لحد، وكشخيل بيبان غصره مفتوحة لكل الوادم. احنا اهل الجنوب سنين يا ابو سنين شفنا ضيم وعوز وهمال من الحكومات كلها، وظلت عندنا بس الضحكة. اظن هم يريد من هنا من عندها.